أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. ما شاء الله بارك الله بارك الله سبحان الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. ما شاء الله. سبحان الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما ويخافون يوما كان بارك الله. بالنذر ويخافون يوما كان شره يوفون بالنذر ويخافون يوما إنما نطعمكم
Masya Allah. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لا بارك الله بارك الله. اللهم زد فزد. بارك الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. لا
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة
فلقتحم العقبة وما أدرك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين أولئك أصحاب الميمنة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى
ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا ألم يجدك يتيما فآوى
وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله